السلام عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله بخير. يلا نبلش الفلوج. ضايل للباص 7 دقائق، ما انه ضايل 7 دقائق خلينا نحكي شوي مع بعض. كثير منكم بيحكي لي ابراهيم ليش بطلت تصور لنا الصبح لما تروح تمشي او لما تروح تتمرن؟ صراحة حسيت انه شوي صار الوضع ممل، لانه كل يوم بصور لكم، وعشان هيك اخر فلوجين ما صورت لكم اشي. فاذا حابين نرجع نصور فقرة صباحية اكتبوا لي في الكومنت تحت. لسه ما اجى الباص. وغير هيك على ما اظن كلكم تتذكروا اخر فلوج هون شو سوينا. عشان هيك حاب انبهكم على شغله، في كوريا انك تطعمي الحمام ممنوع، لانه اذا شافك شرطي راح يعطيك مخالفه. فانا ما بحكي لك انه لا تطعمي الحمام، بس اذا بدك تطعمي الحمام زي ما انا عملت حاول انك تتاكد انه لما تيجي تطعميهم ما يكون في حواليك شرطه عشان لا تاخذ مخالفه. الافضل انك لا تطعميهم، يعني اذا حاب انك تطعميهم تاكد انه ما في شرطه. باخر فلوج كان المفروض اني اصور لكم كوريا تحت الارض او الحياه تحت الارض او ايش في تحت الارض، بس للاسف الشديد ما قدرت، لانه المكان اللي كنت رايح عليه سكر او كان يوم عطله. بس اليوم راح اورجيكم اياه. هو في اكثر من مكان، بس هذا المكان انا اكثر شيء بحب اجي عليه لانه هو يعتبر كبير كثير. هيك حاليا كون دخلنا المكان اللي انا فيه حاليا للاشياء المستورده بس، يعني مش صناعه كوريه، بس الاشياء المستورده اللي بيجيبوها من برا كوريا، زي لوز ملوز. شوف كيف لوز الهند. السبب اني جيت على المكان هذا مخصصا، يعني ما رحت على مكان ثاني، لانه تقريبا كل محطه في كوريا فيها منطقه تحت الارض زي هيك، بس هذا المكان يعتبر اكبر مكان. راح اورجيكم ليش. وموجود فيه كل اشي بيخطر على بالك، لانه في اقسام، يعني اكثر من قسم. قسم مسؤول مثلا عن الاكل، قسم مسؤول عن الملابس، قسم مسؤول عن الاشياء المستورده زي ما ورجيتكم. زي ما انتم شايفين تحت الارض في حياه ثانيه، يعني عن جد لو اجيب واحد هون ما راح يصدق انه هاي تحت الارض. عشان اوضح لكم اكثر، اغلب محطات القطار في كوريا فيها اماكن تحت الارض زي هيك، بس المكان اللي انا فيه مخصص بس للبيع الملابس. يعني المحطات الثانيه بكون فيها بس محلات اكل، كم محل معدودين على الاصابع، والباقي بس اماكن مخصصه عشان تروح من قطار لقطار. بس هون مخصصه بس للمشتريات للاكل. حتى الباروكه الشعر المستعار موجود. يا سلام، هذا محل جميل، شغلات عنده غريبة. وهيك بنكون خلصنا من تحت الارض. صراحة ما قدرت اصور لكم كثير، لانه زي ما شفتوا صح المكان كبير بس الممرات صغيرة، واغلب الناس قاعدة على باب المحل، فكل واحد كان شايفني ماسك الكاميرا بحكي لي ممنوع التصوير. ان شاء الله انه يعني بس اخذتوا الفكرة كيف الحياة تحت. بعد ما خلصنا من تحت الارض طلعنا فوق الارض، لازم ندور على اكل. فرحلة البحث عن الطعام. Yeah, how are you? Yeah, 40 shit. Yeah, 40 sunglasses and the frame, yeah, 40. Yeah. Thank you. Yeah, I love you. Love you. منظرها جميل جدا، عجبني. شايفين؟ صراحة غيرت رأيي. تذكروا شجرة الكريسماس شفناها امبارح؟ صراحة هاي أجمل شجرة. ما بعرف إذا انها شجرة، نص شجرة، بس يعني تعبانين عليها لأنها كبيرة كثير. شايفين البرج اللي هناك اللي مو مبين من الضباب؟ هذا البرج رحنا عليه تقريبا قبل فلوجين إذا بتتذكروا. حاليا وصلنا. طلعت نص شجرة، شايفين؟ بس مش مشكلة، رح تضل هي أجمل شجرة. برجع وبأكد أصعب إشي بكوريا الأكل. يعني صراحة إلي ساعة بفكر إيش إني آكل، بس مش لاقي حل. عادي خلينا نكمل تدوير، إن شاء الله نلاقي محل كويس، لأنه بكوريا أغلب الأكل فيه خنزير. إذا ما في خنزير في دهن الخنزير، إذا ما في دهن الخنزير
بكونوا حاطين معه اشياء بتخص الخنزير، واذا ما فيها خنزير نهائيا بكون مو حلال. الشارع جميل جدا، شوفوا كيف حاطين اضواء هون. حاليا بدي اياكم تشوفوا زحمة سيول، بس نظرة سريعة، خصوصا بهذا الوقت، لانه هذا الوقت اغلب الناس بتطلع من دواماتها تقريبا من الساعة 6 للساعة 7، والدنيا بتكون زحمة جدا زي ما انتم شايفين. اوقات الزحمة بسيول بتكون الصبح لما تطلع الناس لدواماتها، وبالليل. الصبح تقريبا من الساعة 7 للساعة 9، وبالليل من الساعة 5 للساعة 7. زحمة. حاليا رح ناكل من هذا المحل، ببيع ساندويش بيض. 계란 치즈 2개 계란 주세요. 치즈를 2개요. 4,000원이요. المحل اللي انا فيه موجود حاليا طبعا ما ببيع الطلب اللي انا طلبته، اللي هو بس بيض، سندويش بيض، بحطوا معاه هم وما هم خنزير، بس انا بحكي لهم شيلوا لي الخنزير منه عشان نقدر ناكل. هاي البيض انا بحكي لها بس تحط لي بيض مع التوست. 감사합니다. حاليا اخذنا الاكل، بس بدنا ندور مكان عشان ناكل. لقينا المكان، بسم الله. تعرفوا اني قبل ما اجي كوريا ما كنت احب البيض، صرت احبه. حاليا بدنا نروح على مكان انا متاكد انه راح يعجبكم. حاليا بكون وصلنا احنا بفضل حركه التحويل، ما بعرف اذا انكم راح تعرفوا او حيبين معاكم ايش هو من هون، بس عشان هيك خلينا ننزل تحت ونشوف. زي ما انتم شايفين حاليا احنا بحديقة الورد، بس مش اي ورد، الورد اللي بيضوي بالليل. طبعا هذا الورد مو حقيقي اكيد، بس صراحة منظره جميل جدا. شوف زي ما انتم شايفين، يعني مبين انه مو حقيقة، لانه في كمان اسلاك طالعة من تحت، بس ما حاط كله. جميل جدا. الناس هون اغلبها بتيجي عشان تتصور بس، تستمتع بالمنظر، لانه ما في اشي تعمل هون غير انك تيجي تستمتع بالمنظر وتتصور، لانه كمان ممنوع انك، اكيد ممنوع انك تفوت على الورد اللي جوا، بس استمتع بالمنظر. حاليا بعد ما خلصنا من الحديقة يلا نرجع البيت. شكله اليوم في زحمة بالقطار، او مش شكله يا حبيبي اكيد في زحمة. طبعا الحركة هاي انهم يسكروا الباب ما عمري شفتها غير باليابان. يلا كويس صرنا نشوفها بكوريا كمان. عمره ما راح علي قطار بكوريا عشان الزحمة هاي اول مرة. غريب. هيا نوصل القطار الثاني، ان شاء الله انه ما يروح علينا كمان مرة. 이거 이제 한 3일 정도? 4일 정도 나올 걸? الحمد لله اللي طلعنا. الحمد لله هيك بنكون طلعنا بسلام. صراحة ما كنت قادر اصور لكم بالمرة، لانه شفتوا المسافة اللي بيني وبينكم حاليا، كان في واحد بحضني واقف هون. وهيك بنكون وصلنا البيت وبنكون وصلنا لنهاية الفلوج. بس اليوم في شغلة صغيرة بدي احكي لكم عنها. شايفين الساعة اللي وراي؟ انتم ما شاء الله عليكم، عن جد عندكم قوة ملاحظة، قوة تركيز عجيبة. الساعة اللي وراي زي ما انتم شايفين واقفة دائما على الساعة 6:15، وكثير منكم بيحكوا لي ابراهيم ليش الساعة اللي وراك دائما واقفة؟ صراحة الساعة انا شايل منها البطاريات، لانه انا من النوع اللي نومي خفيف جدا، فما بعرف انام من صوت البطارية، ما بعرف انكم تحسوا اشي غريب شوي.
بس عشان هيك الساعة دائما واقفة، لانه ما بعرف انام من صوتها. بدي اشكر ناس معينين انا عارفهم، عمالهم بينشروا الفلوجات، عمالهم بينشروا الفلوجات بكل مكان، على الفيسبوك وعلى الواتساب، بكل مكان. صراحة شكرا لكم، شكرا من اعماق قلبي، شكرا على دعمكم. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفلوج. زي ما بنحكي بنهاية كل فلوج، خليك ايجابي. سلام.